كمية الفول دي كلها من ربع كيلو فول مدشوش مع المكونات اللي جوه الفيديو. لو عايز تعرفي المقادير وطريقة التحضير ادخلي معايا، هسيب لك اللينك في أول تعليق. كل سنة وانتم طيبين، أنا دلوقتي هكيسه، وكل سنة وانتم طيبين، وهنشوف الكمية بعد الأكياس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وسعادة. كل سنة وانتم طيبين. فضلا على رمضان يومين، ربنا يعيده علينا وعليكم اليمن والخير والبركات. اللهم أهله علينا بالأمن والأمان والسلام والإسلام. اللهم أهله علينا بالأمن والأمان. اللهم أهله علينا بالأمن والأمان. اللهم بلغنا رمضان أعواما مديدة وأزمنة بعيدة. آمين آمين. يا رب احفظ أولادنا وعيلتنا وأبائنا، ترحم أبائنا، وتحفظ إخواتنا، وتحفظ أولادنا، وتحفظ كل حبايبنا يا رب، وتسلمنا رمضان وتسلمه إلينا ونسلمه إليك بخير وأمن وأمان. هنعمل الراعي الرسمي لسحور رمضان وهو الفول. السنة اللي فاتت عملته معاكم فول إيه سليم، المرة دي هنعمل فول مدشوش. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى ليوم الدين. معايا كده ربع كيلو فول مدشوش. ايوه فول مدشوش، فول مدشوش وانا حاطاه في حله كبيره علشان ياخد براحته في السوى قوي قوي. وربع كوبايه عدس اصفر، وربع كوبايه عدس بجبه. يبقى حطيت ربع فول مدشوش، ربع كيلو. انت اعملي الكميه اللي انت عايزاها، عليها ربع كوبايه عدس اصفر وربع كوبايه عدس بجبه، وهغسلهم واجيلك. يبقى حطينا هنا ربع فول مدشوش، ربع كوبايه عدس اصفر، ربع كوبايه عدس بجبه، وغسلتهم كويس قوي. وهحط عليهم ميه كده، اديله ميته كده من اول من اول خالص. ومعايا الثلاث قطعات الصغيرين دول جزرايه كده، دي تعتبر يعني جزرايه صغننه قوي. فص توم واحد اهو، وبصلايه صغننه قوي كده. المكون الرائع اللي بيدي طعم حلو قوي قوي للفول، سواء الفول ده او الفول ده، برضو انا معايره كله بالكوبايه دي، الكوبايه المعياريه. ربع كوبايه غله او قمح بليله او غله، ماشي. وربع كوبايه حمص الشام بدي برضو، بس حمص الشام هديله ميته وهسويه لوحده لان هو هياخد سوا جامد. ولكن لما يستوي حمص الشام هجمعه احطه هنا. يبقى حطيت هنا ربع كوبايه بليله، ربع كوبايه اللي هي زي دي المعياريه. ربع كوبايه عدس اصفر، ربع كوبايه عدس بجبه، ربع كيلو فول مدشوش، وحطيت جزرايه وفص توم واحد وبصلايه وكام قطايه كده، وربع كوبايه اهو منقوع من امبارح، انا 24 ساعه يا جماعه. ربع كوبايه فول سوري، ربع كوبايه حمص الشام، هسويه لوحده عشان بياخد سوا شويه. وهعلق الجمال ده كله على النار وهقول لك هنعمل ايه. بيبي الفول المدشوش مع العدس مع الجبه وعدس اصفر ومع الغله او البليله ومع المكونات التانيه. وانا حطيت لهم معلقتين او معلقه كبيره قوي بابريكا عشان يدينا اللون الجميل دوت، وعلشان نعمل احلى فول مطحون من الفول المدشوش. المنظر بصي منظره عامل ازاي. انا بقى هاخده اطحنه، هو كده استوى اختبرته، هاخده اطحنه، ولما اسمه الحمص يستوي هاخده واطحنه واضربه في الخلاط وهوريهولك. والفول ده يا جماعه مطحون، ولو احتاج ميه زودي ميه سخنه، اوعي تزودي ميه ساقعه، وهتاكلي احلى فول مدشوش، فول مطحون من الفول المدشوش. وكل سنه وانتم طيبين. كميه الفول دي كلها من ربع كيلو فول مدشوش مع المكونات اللي جوه الفيديو. لو عايز تعرفي المقادير وطريقه التحضير ادخلي معايا، هسيب لك اللينك في اول تعليق. كل سنه وانتم طيبين، انا دلوقتي هكيسه، وكل سنه وانتم طيبين، وهنشوف الكميه بعد الاكياس.